الله أكبر. دوما 30/5/2014. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. شو صاير اليوم؟